إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هذه هي تكبيرات العيد التي تصدح في هذا المكان المبارك. من هنا من المسجد الحرام إخوتنا الكرام نرحب بكم ونحييكم في هذا اليوم البهيج الذي تبتهج به الأمة الإسلامية بعد أن أكرمنا الله سبحانه وتعالى بصيام شهر رمضان المبارك وأتممنا صيامه. أكرمنا ولله الحمد بهذا اليوم العظيم، يوم عيد الفطر. فرحة المسلمين وبهجتهم في هذا اليوم وفي هذا المكان المبارك جموع المسلمين الذين جاءوا كي يشهدوا صلاة العيد وخطبتيها هنا من جوار الكعبة المشرفة، وهم يرتدون أجمل زي في هذا اليوم ابتهاجا به وسعادة بقدومه. فلك الحمد يا الله على هذه النعمة العظيمة وعلى آلائك الجسيمة التي مننت بها علينا وأكرمتنا بها في هذا اليوم العظيم، يوم عيد الفطر. تبتهج النفوس، ها هي جموع المسلمين وقد ملأت ساحات وباحات الحرم المكي الشريف، بل وحتى الطرقات المؤدية إلى هذا المكان الطاهر تمتلئ بالمصلين الذين جاءوا في أجمل حلة وفي أبهى زي في هذا اليوم وابتهاجا بهذا اليوم، يوم عيد الفطر. تكبيرات العيد التي تصدح في هذا المكان المبارك بأصوات مؤذني المسجد الحرام والتي تستمعون إليها الآن، ها هي تثير في النفس الكثير من الطمأنينة والبهجة بهذا العيد المبارك. خادم الحرمين الشريفين الذي نرفع أسمى آيات التهاني والتبريكات في هذا اليوم المبارك بمناسبة حلول عيد الفطر المبارك الذي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيده علينا ونحن في صحة وعافية، ونحن جميعنا نهنأ بالأمن والأمان في هذه البلاد المباركة وبهذه القيادة المباركة تحت خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز يحفظه الله، والأسرة الكريمة، وولي عهده الأمين وسمو النائب الثاني لهذه البلاد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيد علينا هذا العيد، عيد الفطر، أن يعيد علينا شهر رمضان المبارك أعواما عديدة وأزمنة مديدة. نستمع إلى هذه التكبيرات، تكبيرات العيد من هنا من المسجد الحرام. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله
وصحبه وسلم تسليما كثيرا.